سلام، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم الأكيلة. اليوم جايبه لكم سلطة وطبق رئيسي. السلطة راح تكون عبارة عن أرتشوكي والسلمون مدخن. ممكن تستغنوا على السلمون وتعملوا كل الخضار التانيين. وكمان جايبه لكم المحار، شاركته معكم من قبل، بس حبيت أشاركه معكم مرة تانية. خليكم معي لتفاصيل. طلع الأرتشوكي من الفريزر. هذا النوع اللي بشتري بيكون بينتباع، هو يعني مجمد في السوبر ماركت، مكان الخضار المفرزنة تلاقوا هذا. كمان مش موسمه، فبشتري هذا كتير حلو. بسلقوه في مية سخنة. بعد ما حطيته في مية سخنة بضيف دايما الملح. عندي ملعقتين مستردة، ممكن تحطوا ملعقة إذا ما بتحبوا كتير مستردة، ممكن كمان الاستغناء عنه. هذا بيكون حار شوية، المستردة الثانية شوية أقل. كمان عندي عصرة ليمون، عندي ملعقة خل، فيكم أنا عندي فلفل أبيض، فيكم تستعملوا الأسود، زيت زيتون محرك. كتير سهلة، مستردة، زيت زيتون، خل وليمون، ملح وفلفل. اوكي، عندي الارتشوكي بعد ما سلقناه وبرد قطعته بهالطريقة. اوكي، بحطه في الاول. بعدين عندي الخيار قطعته صغير بهالطريقة. عندي كمان شوية فجل حطه من فوق. فيكم تضيفوا طماطم، اي نوع خضار بتحبوه. انا حبيت اعملها بهالخضار هذا. عندي السلمون كمان بضيفه من فوق. جربوها، هالسلطة روعة، كمان فيها كل العناصر المفيدة. إذا ما بتحبوا السلمون فيكم تستغنوا عنه، فيكم تستعملوا زيتون، دجاج، ممكن تستعملوها بس خضار. الصوص اللي جهزنا مع بعض بخلطها. وهذا طبق السلطة. نيجي على حشوة المحار. عندي معلقتين زبدة، معلقتين بقدونس، راح احط 3 فصوص ثوم، شوية بصل، ممكن ملعقة. عندي جبنة البارميزان، راح احط 3 ملاعق. اكيد ملح حسب الرغبة، فلفل اسود، احط شوية خل، ملعقة صغيرة، واكيد عصرة ليمون، وبخلط هالعناصر مع بعض. الزبدة لازم تكونوا مطلعينها من الثلاجة قبل بالوقت عشان تنعجن معكم بسرعة. فيكم تضيفوا زيت زيتون كمان، راح اضيف شوية. الزيت زيتون بيعطيها طعم جميل، بس شوية. انا عندي كمية صغيرة اليوم لاني راح اكل محار لوحدي اليوم. الكمية عندي بس 4 كيلو. انا شاركتها معاكم في فيديوهات ثانية،
ممكن الطريقة تختلف، يعني هذه أول مرة مثلا نحط فيها بصل. أنا عندي محار البحر، عندي تقريبا 260 جرام يعني ربع كيلو. بغسلهم أول شي بهالطريقة. أوكي، بشوف إذا وسط فيه مرات بيكون مثل العشب جوا، بحاول أشوف إذا موجود. شفت مثل هالعشب هذا هذا لازم يتشال، بس كانوا كلهم نضاف إلا هذه اللي لقيت فيها العشب. يلا أعمل لهم آخر تنظيفة. وصفيهم كتير كويس. لما تصفيهم اقلبوهم بهالطريقة عشان يتصفوا أحسن. اوكي، عندنا المحار هنا بعد ما نشفناه كل شيء، بيجي وقت الحشو. اوكي، ناخد شوية جوا على برا. كمان بعد بالأجناب. هذا عندي كمان خبز مبشور، بحطه على الوش بهالطريقة عشان يعطيني قرمشة، وكمان بيعطي طعم كتير حلو بهالطريقة. بزيد يعني كل شي زيادة برجع أشيله. بس سهل جدا، نفس الشي. شوية وسط، بعدين على برا الأطراف كمان. خبز مبشور. بعمل هيك شوية نفض الزيادة، ما تخافوا ما حيتشال كله لأنه لازق في الزبدة. هنا راح احطه على اعلى درجة حرارة لانه بينطبخ بسرعة مثل الجمبري. هذا المحار بعد ما جهز ممكن كنت خليته دقيقتين او 3 اقل، بس حلو كمان. هذا منظره روعة. عصرة ليمون وجاهز للتذوق. هنا جهزت معنا السلطة، وهون المحار. خلينا ندوقه. سلطة الأرشوكي والسالمون بصوص الماستردة. روعة. الأرشوكي مطبوخ كويس جدا، بس لما تطلعوه من الفريزر خليهم شوية ما يكون كتير جامد قبل ما تحطوه في المية سخنة عشان ينطبخ معكم أحسن. روعة. اوكي، هذا المحار بعصر عليه عصرة ليمون. اوكي، باكله بهالطريقة. واو، روعة روعة، ما بينشبع منه. واو، هذا لازم تجربوه والله.
تحسوا بسعادة روعة والله. واو. كان هذا بالنسبة لوصفاتنا اليوم، إن شاء الله يكونوا نالوا إرضاكم. جربوهم لأنه كتير رح تنبسطوا فيهم وكتير لذيذين. أشوفكم في فيديو تاني وأقول لكم مع السلامة.